الا انت ليه عندك عقده نفسيه انك تستحمى يا حماده؟ انا هقول لك. وانا صغير كنت بكره الحمام. ليه؟ لان امهاتنا الله يطول عمرهم كانوا بيعذبونا تعذيب لما نستحمى. تقول لي بصوت رايه وسكينه على الحمام يلا، وانا كنت بموت من الخوف. من هنا تبدا رحله العذاب من تقليع هدوم، وهي بتقلعني كنت تحس ان هي بتنتف ريش فرخه، وداني كل ناحيه بتروح في حته، ببقى شبه جناحات الطياره طول ما انا بستحمى وقاعد مقرفص. طب يا حاجه والله رجلي وجعتني، تنتشني اول كف وتقول لي اسكت. وانت كنت بتعمل ايه؟ بسكت. بالنسبه للميه لازم تكون تحت درجه الغليان. يما لحمي داب من هنا، ده تاني كف باخده. كفايه يا حماده كفايه. ولما تدعك راسي اقسم بالله تحس ان هي بتدعك مصباح علاء الدين عشان تطلع العفريت، وراسي بتروح يمين وشمال كأن في زلزال. المشكله لما ينزل الصابون على وشي وهي بتشيله بايديها بتغير ملامح وشي غير حرقان العين. والمشكله ان الصابونه اجمد من الحجره، لما تدعك بها جسمك بيطلع شراره. نيجي بقى لما تمسك مناخيرك وتقولك نف، بنف من وداني لان كل مجرى التنفس مقفول. نبدا لفتره التلييف، بتمسك الليفه تفرتكها في الصابونه تحس ان جزار بيسن سكينه للذبح. طبعا ربنا حمينا والا كان فرقها لجسمنا بيجيب شلل رباعي، تحس ان هي بتبشر جبنه. وبعد الحمام بتطلع تبص على نفسك في المرايه وكميه البخار اللي طالعه من جسمك كانك حله بخار. تعالى لتلبيس الهدوم بقى. راسي قد رقبه التيشيرت 3 مرات. وبتخش ازاي الله كريم؟ بتلبس اول تيشيرت وتاني تيشيرت، ويا ويلك لو الكم فلت بتاخد قلم على وشك في ثانيه وتقول